तो मेरे कलेजे के टुकड़ों, मेरी आंखों तारो, हर क़यामत बरदरत महरूम न रफ्त। जो कोई आता है वो महरूम नहीं जाता। बस अदब अदाब रखने चाहिए, ख्याल करना चाहिए। शोर शराबा जिस तरह तुहाडे तो मैं बहुत खुश हाँ, तुम बहुत सलीके नाल रहे हो। अदब अदाब का ख्याल रखो, दुरूशी पढ़ो, 5 वेलियां की नमाज पढ़ो। और इस तिलावत शरीफ कारी साहब फरमासन। इस तो बाद इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल फिर मैं एक ऐसा ऐलान करूँगा जिससे हम सब की बका इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल होगी। हमारे सिलसिले की बका होगी, हमारी बका होगी और पूरी उम्मत की इसमें इस्लाह होगी और हमें इंशाअल्लाह इसका नफ़ा होगा। और मैं वही काम करूँगा जो मेरे आका महबूब अल्लाह रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हुक्म फरमाया। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله. لا تبديل لكلمات الله. ذلك هو الفوز العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم
لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله. لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. لا تبديل لكلمات الله. لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا والسميع العليم. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وما أرسلناك إلا رحمة وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحمن علم خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان
وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى
ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك
فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين حضور علیہ السلام کی ولادت مبارک کی خوشی منانے والوں کو کس قدر سعادتیں میسر ہوتی ہیں۔ اتنا قرآن مقدس کی تلاوت جو ایک حرف سننے سے 10 گناہ معاف ہوتے ہیں اور 10 درجے بلند ہوتے ہیں اور 10 رحمتیں نازل ہوتی ہیں۔ اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس قدر قرآن سے محبت فرماتے جس کی کوئی حد و انتہا کو نہیں، اور آپ قرآن پڑھنے والوں سے بھی بہت محبت فرماتے، بہت زیادہ محبت فرماتے، اتنی محبت فرماتے میں آپ کو بتلا نہیں سکتا، لفظوں میں بیان نہیں کر سکتا۔ اللہ پاک کا کروڑہ مرتبہ شکر ہے جس نے آج ہمیں اپنی یاد اور اپنے حبیب پاک کی یاد نصیب فرمائی۔ ہم نے اللہ پاک کا ذکر بھی کیا، جل شانہ و جل مجدہ، ابھی بھی کریں گے انشاءاللہ۔ اور بڑی سعادت ہوئی کہ حضور پاک کا ذکر انتہائی اچھے انداز میں سننے کا موقع میسر ہوا۔ گزشتہ سال سے امسال بہت بہتر آپ کی کارکردگی ہے، اللہ آپ کو مزید ترقیاں عطا فرمائے۔ جتنے آج سنگی چمکدیاں چہرے والے نظر آ رہے ہیں، اللہ کرے اگلے